السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله عليكم كامل بخير وفي صحه جيده يا رب العالمين. ان شاء الله هذا الفيديو تلقيكم كامل بخير. نقدم لكم وصفه الكارانتيطه اللي هي وصفه سهله بزاف، سهل ممتنع. كاين اللي تنجح معاهم بسهوله وكاين اللي ما تنجحش معاهم. في هذه الوصفه باذن الله تولي تتفني فيها ان شاء الله، تجيك سهله بزاف، ما عندهاش بزاف يعني مراحل سهله. دوك تشوفوا معنا، شوفوا النتيجه كيفاش جات، ما شاء الله. شوفوا هاي قدامكم، تشوفوا النتيجه كيفاش جات، ما شاء الله. شوفوا القوام تاعها كريمي كما تاع المحلات. شوفوا كما قسمتها معاكم. على بركه الله. طريقه التحضير واش نحتاجو فيه قدر ولا اناء. المهم نحطوا كيلة تاع الكرانطيطه تاعنا او غبره الحمص، ونحطوا مع هذه الكيلات من الماء. الكيله الاولى نزيدوا الكيله الثانيه، زدت هنا الكيله الثانيه تحذف لي فقط المقطع، وهنا هذه الكيله الثالثه كيله حمص او بودره الحمص بثلث كيلة تمام. نحركوهم بالفوي ونحطوهم على النار. شوفوا نحركوهم جيدا، لازم نقعدوا نحركوا باش ما تلصقش الغبره تاعنا في لاباز تاع المرميطه تاعنا. شوفوا معنا غير تبدا تبقبق برك نحوها. هنا تبدا الخدمه تاعنا وين نضيفوا الاضافات اللي نحتاجوهم. هنا واش نحتاجو ربع كاس حليب، تقدروا حتى ديروا نص كاس حليب. نحركوها جيدا. نحتاجو كذلك بالتقريب نصف كاس زيت نباتي. نكمل نخلطوا الزيت تاعنا باش تتمازج، وانا نديرو كميه معتبره تاع الملح وذوقوها، يعني راهي طيبه برسك 90% راهي طيبه. نذوقوها فقط على الملح. وهنا الكرانطيطه تاعنا تحب الملح عفوا تحب الكمون. ونزيدو 4 قطع جبن حسب الرغبه، اللي ما عندوش ما يضيفش عادي. نحركوا الجبن تاعنا ونحركوا الكمون تاعنا والملح، وهنا نضيفوا 2 بيضات ونحركوا باش ما يطيبش البيض تاعنا لانه الخليط سخون. بهذه الطريقه ونجيبوا البلا تاعنا ونفرغوها في سنيوه ونطيبوها على نار تكون قويه. شوفوا معنا كيفاش راهي طيب، غير تبدا تبقبق في الفور تاعنا نطفوا لها ونشعلوا لها من الفوق تاخذ تحميره. وراهي النتيجه امامكم، جات ما شاء الله والذوق تاعها هايل. ان شاء الله تنجحوا في اعداد هذه الوصفه. شوفوا كما قطعتها معكم في بدايه الفيديو. شوفوا معنا القوام تاعها بزاف هايله. من فوق جات بزاف حميمه وشابه، ومن الداخل جات يعني جاليه هايله ما شاء الله. تبعوا فقط الخطوات اللي وريت لكم كامل خطوه بخطوه، ان شاء الله تنجح معكم هذه الوصفه. المشتركين القدام نقول لكم يعطيكم الصحه على تفاعلكم، المشتركين الجدد يعطيكم الصحه على الانضمام الى القناه. لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. ما يبقى لي غير نقول لكم وصلت الى نهايه الفيديو، الى وصفه اخرى والسلام عليكم.